قصيدة رثاء للشيخ سهيل بن سالم بهوان المخيني. كلمات محمد بن سيف الندابي، أداء سالم الرحبي. يا ربنا رضينا بالقضاء الموعود، كل واحد يلا حسابه وموعده، تمضي الليالي ولا حد عليه تعود، يا ليتها كانت علينا عايدة. وين القرون الماضي وعاد وثمود، وين الملوك وصولات السيايدة، وين الذي عند العساكر والجنود، من زمن آدم والأمم لي بايدة. وين الذي نكل بأصحاب الخدود، وارمى بهم في وسط نار موصدة، سهم المنية ساقهم بطن اللحود، وأعمالهم تبقى عليهم شاهدة. وأما الصحابة فازوا في جنات الخلود، اللي آمنوا بصدق الرسالة الخالدة، واللي يصلي ويصوم الشهر ويجود، ما غط يمينه كل فقير يساعده. ويلي يزكي ماله ويخرجه معدود، الله يبارك له في ماله ومقصده، ويوم الأحد صبحنا على حزن وجمود، تاريخ ثاني من جماد نأكده. في ذمة الله شيخنا سهيل الودود، يا رب روحه في الجنان مخلده، ويا شيخنا وآب اليتامى يا سعود، شمس وقمر كنتوا في عمان الماجدة. في ذمة الله شيخنا سهيل الودود، يا رب روحه في الجنان مخلده، ويا شيخنا وآب اليتامى يا سعود، شمس وقمر كنتوا في عمان الماجدة. كنتوا ملاذ وطود من معالي الطود، في نهضة عمان الحبيب الرايدة، شعب وحكومة بذلوا للوطن مجهود، ويدينكم جنب الحكومة مساندة. مطرة اياديكم ملايين النقود، ضد الفقر تجري موارد رافدة، وتأسست جمعية بأخلاص وجهود، من مالكم ترعى الفقير وتسعده، وتبني المساجد وفي الطابقين صعود، تاوي الأرامل مفروش ومصفده، وشعب العماني من الحدود إلى الحدود، معروفكم ناضخ في روحه وجسده، يترحم لكم في صلاته والسجود، رافع كفوفه بالدعاء ويردده، ربي سقيهم من حوض النبي المورود، في جنة المأوى وقصور مشيدة. وصور العفية يتمت آب وجدود، سكانها تبكي الشيوخ الراشدة، تبكي سهيل ومن قبل بكيت سعود، مكلومة النار في حشاها موقدة. ولكن سعد ومحمد وارثين الجود، سيرة أباهم باقي يوم تجدده، واخوانهم مثلهم ما عليهم زود، يتسابقوا في درب الصلاح البعده، يتسابقوا في درب الصلاح البعده.